بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم شباب الصف الثاني الثانوي لغات سكندري 2. النهاردة إن شاء الله بقى هنختتم بإذن الله lesson 4 limit of the function at infinity، وده part 3. طبعا كان في part 1 و part 2. أوكي. طبعا احنا بنستكمل solution of exercise 15 from المعاصف book. أوكي. ودي مسائل في غاية الأهمية وأكثر صعوبة. أوكي. وبالتالي لو بصينا ل example 11، أول حاجة بيجي في ذهننا احنا نبص إلى the largest power of x in denominator. أوكي. وبالتالي يبقى لو أنا بصيت ل root 27x minus 5 يبقى largest power هو root x. ده اسمه إيه؟ ده اسمه largest power. أوكي. يبقى أنا لازم أعمل divide every term by root x. اوكي. وبالتالي يبقى limit x tends to infinity لروت 3x minus 2 over root x minus square root 12x plus 7 over root x divided by square root 27x minus 5 over root x. انا بس عايز افكر حضرتك بحاجه كده، تريكه بسيطه، ان root x over root y equal لروت x over y. يبقى خلي بالك من الايه، من الملحوظه الشديده دي. اوكي. يبقى equal limit x goes to infinity يبقى root 3x minus 2 over x minus لروت 12x plus 7 over x divided by square root 27x minus 5 over x. يبقى equal limit x approach to infinity. واحد يقول لي اعمل ايه distribution numerator on denominator، يبقى 3x over x minus 2 over x minus square root 12x over x plus 7 over x over square root 27x over x minus 5 over x. أقول لك برافو. وبالتالي هنعمل بقى شوية simplification، وبالتالي يبقى root 3 minus 2 over x minus square root 12 plus 7 over x divided by square root 27 minus 5 over x. وبالتالي الثيرم بتقول ان ده 0 وده 0 وده 0. اوكي. يبقى root 3 minus root 12 over root 27. انا عايزك بقى ما تتخضش. اعمل ايه عشان اتخلص من الروت اللي في الدينوميريتور؟ واحد يقول لي اعمل multiply 20 root 27 over root 27. اقول له برافو. وبالتالي كانسل الروت في الدينوميريتور. اوكي. يبقى 27 root 27 times root 3 minus root 12. وبالتالي root 27 times root 3 minus root 27 times root 12. عملنا distribution الروت سكوير ل 27 للايه inside البراكت. اوكي. over 27. طبعا احنا عارفين ان root x times root y هي root x times y. يبقى خلي بالك من التركه دي. اوكي. يبقى root 27 times 3 minus root 27 times 12 divided by 27. واحد يقول لي دي root 81 minus root 324 divided by 27. كمل الحل هنا كده. root 81 9 minus root 324 18 divided by 27. يبقى negative 9 over 27 اللي هي negative ايه 1 over 3. اقول لك برافو. اوكي. لو جينا بصينا للاكزامبل ده، واحد يقول لي largest power هو x. the largest power of x هو ايه؟ هو x. طبعا الاكس هي ايه؟ هي روت اكس سكوير. خلي بالك بقى من ايه، من التركه دي. وبالتالي يبقى divide ايه every term، صح كده، by x. يبقى equal limit x tends to infinity square root 4x square plus 7 over هنا square x square. اوكي. يبقى square 4x square plus 7 over square x square plus 3x over x over 2x over x
بلس 9 اوفر اكس. انا بقول ايه؟ انا بقول every term. يعني every term يعني كل حد في النوميريتور والدينوميريتور لازم ديفايد ايه؟ اكس. طبعا انا عملت هنا ديفايد اكس اهو، بس هنا انا عملت ايه؟ ديفايد ايه؟ ايوه روت سكوير لاكس سكوير، واحنا اتفقنا ان اكس هي سكوير روت لاكس سكوير. اوكي، هنعمل بقى شويه سمبليفيكيشن. يبقى هنا روت 4x سكوير بلس 7 over x سكوير بلس كانسل x with x يبقى 3 over 2 بلس 9 over x. أقول لك برافو. نكمل مع بعض. يبقى هنا سكوير روت 4 x سكوير over x سكوير بلس 7 over x سكوير بلس 3 divided by 2 plus 9 over x يبقى equal limit x approach to infinity. هنا square root 4 plus 7 over x square. cancel x square with x square plus 3 over 2 plus 9 over x. طبعا ده بزيرو، اوكي، وده بزيرو. يبقى الانسر root 4 plus 3 over 2 اللي هي كام؟ 2 plus 3 over 2 اللي هي يا شباب 5 over 2. هنعمل ايه في المثال ده يا شباب؟ واحد يقول لي احنا اخدنا الرولز اوف ليميت. ايوه سامعك تقول لي ايه؟ احنا بنعمل distribution الليميت على الايه؟ على البراكت. اوكي، يبقى equal limit x tends to infinity 7 plus limit x goes to infinity 2x square over x plus 3 all to the power 2. طبعا الليميت هنا ب 7 plus limit x tends to infinity ل 2x square divided by x plus 3 all to the power 2. فاكر في الشورت كاتس؟ الشورت كاتس بتقول ايه؟ هو هنا الديجري اوف نيوميريتور اكس سكوير، وايضا الديجري للدينوميريتور هي اكس تو ذا باور 2، صح؟ يعني معنى ذلك يبقى هنا الفاليو هي ايه؟ هي الريشيو اوف كوفيشن. هو الكوفيشن ليه اكس سكوير بكام؟ ب 2، والكوفيشن ليه اكس سكوير هي ايه؟ هي 1، وبالتالي يبقى الانسر ايه؟ 9. طب واحد يقول لا حل تاني، اقول له ماشي. يبقى 7 plus limit x goes to infinity ل 2x square over x plus 3 all to the power 2. هنعمل ايه بقى؟ ايوه سامعك. هعمل divide ايه؟ every term. يبقى نكتبها هنا كده divide every term by ايه؟ ايوه by x square، لان الاكس دي to the power 2 يبقى 2x square over x square، وهنا x plus 3 all to the power 2 over x square. يبقى هنا طبعا هنا في limit يا شباب x tends to infinity، يبقى 7 plus limit ل x tends to infinity x square مع x square يبقى 2 over ايه؟ طبعا واحد يقول لي هنا لو عندي x square over y square هي x over y all to the power 2. خلي بالك من التركة دي، اوكي. يبقى هنا x plus 3 over x all to the power 2 يبقى equal 7 plus limit x approach to infinity. هنا 2 over x plus 3 over x all to the power كام؟ 2. دي بزيرو، ودي بكام يا شباب؟ ب1 1 over 1 power 2 ب1. اوكي، يبقى 7 plus 2 اللي هي كام؟ 9. يعني the same ايه؟ the same result. اشكرك. تعال نبص للايه؟ للاكزامبل ده. الاكزامبل ده ايه؟ واحد يقول لي كده طب انا اعمل سبستيوت. اقول له اعمل يا باشا، اعمل يا بيه. انا عندي ايه؟ انا عندي هنا ايه؟ ايوه الديجري للنوميريتور مالها is greater than الديجري للايه؟ ايوه للنوميريتور، يدينا ايه الانسر؟ انفينيتي ماينس اكس. هي الاكس بكام؟ بانفينيتي. دي ايه دي؟ ايوه انا سامعك unsubscribed، وبالتالي اعمل كومن ايوه denominator. اوكي، وبالتالي يبقى equal limit x approach to infinity. يلا بينا 2x square plus 1. اوكي، طبعا هنا الاكس over a over 1 واعمل cross multiplication. اوكي، يبقى 2x cube times 1 minus x times 2x square plus a plus 1. تاني يا شباب، تاني هي كانت ايه؟
كانت 2x كيوب اوفر 2x سكوير بلس 1 ماينس x. بعمل ايه انا بقى؟ ايوه سامعك. هعمل كومن دينوميريتور ازاي؟ ملتبلاي الدينوميريتور في الدينوميريتور يديني ايه؟ يديني 2x سكوير بلس 1 وبعد كده بعمل كروس ملتبليكيشن. يبقى 2x كيوب تايمز 1 ب 2x كيوب ماينس ساين ماينس الاكس تايمز ايه؟ ايوه تايمز 2x سكوير بلس ايه؟ بلس 1. اوكي نكمل كده مع بعض هنا. يبقى ايكوال ليميت x tends to infinity ل 2x كيوب ماينس، يلا بقى اعمل بقى ايه؟ x ملتبلاي ايه؟ البراكت يبقى 2x كيوب ماينس x divided by 2x سكوير بلس 1. يبقى equal limit x tends to infinity. واحد يقول لي كانسل دي مع دي، اقول له برافو، ماينس x over 2x سكوير بلس 1. واحد يقول لي خلي بالك بقى يا مستر، اقول له ايه؟ ده انا عندي هنا الديجري للنوميريتور is less than الديجري للايه؟ للدينوميريتور، صح؟ وبالتالي يبقى الانسر ايه؟ الانسر 0. تعال نبص للمثال ده، ركز معايا يا حبيبي. دلوقتي انا equal ايه دي؟ limit ل x goes to infinity 1 over x times ايه بقى؟ حاطيني السكوير روت 4x سكوير بلس 1. اوكي ماينس سكوير روت لاكس سكوير بلس 1. هنا ده اوفر ايه؟ اوفر 1، صح ولا لا؟ خلاص يبقى ايكوال ليميت لاكس ابروش تو انفينيتي سكوير روت ل 4x سكوير بلس 1 ماينس سكوير روت لاكس سكوير بلس 1 ايوه اوفر اكس. صح كده؟ عملت ايه؟ ملتبلاي الاكس تايمز 1 باكس، وال1 تايمز النوميريتور هو نفسه الايه؟ النوميريتور. اوكي وبالتالي التريك هنا ايه؟ ان الاكس هي روت اكس سكوير. اقول له برافو، اقول لك ايه؟ اوكي تمام. يبقى equal limit x tends to infinity square root 4x square plus 1 minus square root x square plus 1 divided by ايوه square x square. يبقى divided by square root ل x square. اتفقنا ان دي هتبقى ايه؟ هنعمل distribution. اوكي يبقى square root 4x square plus 1 over root x square minus square root x square plus 1 over root x square. احنا اتعلمنا الكلام ده، ايوه صح سامعك. هتقول لي يا مستر هيبقى square root 4x square over x square plus 1 over x square، صح، minus square root واعمل ايه؟ ايوه اوزع، صح، يبقى x square over x square plus 1 over x square. يبقى equal دي بكام؟ بزيرو ودي بزيرو، صح كده؟ يبقى x سكوير مع x سكوير و x سكوير مع x سكوير يبقى روت 4 ماينس روت 1. روت 4 بكام؟ ب 2 ماينس 1 يديني كام؟ يديني 1. تعال نبص للمثال ده. طبعا انا هستخدم الشورت كاتس اللي احنا اتفقنا عليها. اوكي تعالى كده نجيب الايه؟ نجيب الديجري اوف نوميريتور. اوكي والديجري اوف دينوميريتور. واحد يقول لي خلي بالك بقى مستر، النوميريتور دو ايه؟ 2 براكت، صح، اللي هو 2x minus 1 all to the power 5 times x square plus 3 all to the power 6. يبقى هنا ال 2x دي باور ايه؟ ايوه to power 5 times ال x square دي باور ايه؟ باور 6. يعني هنا دي 2 to the power 5 times x to the power 5 times x to the power كام؟ ايوه 12. بعمل ايه؟ multiply ال 2 times ايه؟ ال x. اوكي يعني معنى ذلك عايز تقول لي هنا 32x وبعمل ايه في الاكسبوننت في المالتيبليكيشن؟ ايوه سامعك، بتقول لي بلس، صح، يعني 5 بلس 12 هي كام؟ 17. ماشي ده كده خلصناه. اوكي يا سيدي تعالى بقى نظبط الايه؟ نظبط الدينوميريتور. هما 2 براكت x بلس 1 all to the power 7 times x square minus 5 all to the power 5. يبقى هنا ال x to the power 7 هنا x square all to the power 5. بعمل ايه؟ ايوه سامعك، بعمل ملتبلاي يبقى 10 وبالتالي تبقى x to the power كام؟ 17. حلو قوي. يعني عندي كده ايه؟ عندي 32 x to the power 17
divided by x to the power كام 17. واحد يقول لي ده طلع كده ايه equal. يبقى معنى ذلك يبقى الليميت ايه هي ratio ايوه of coefficient. دي ايه دي التريك. حلو قوي اهو صح كده الاتنين equal مظبوط، وبالتالي الكوفيشن ل x to the power 17 في النيوميريتور 32 وهنا ايوه سامعك تقول لي 1 وبالتالي يبقى الانسر كام 62. مسألة جميلة جدا يا شباب. لو جينا بقى بصينا للمثال ده، طب كده واحد يقول لي نعمل سبستيوت يا مستر، اقول له ماشي يا سيدي يلا بينا. انا عندي ايه عندي سكوير اكس بانفينيتي، انفينيتي بلس 1 بانفينيتي ماشي، ماينس نفس الكلام انفينيتي ماينس 1 بانفينيتي، ديفايدد باي هنا برضو نفس الكلام 4 تايمز انفينيتي بلس 1 يبقى انفينيتي ماينس برضو انفينيتي، يعني عايز تقول لي انفينيتي ماينس انفينيتي اوفر انفينيتي ماينس انفينيتي. يعني ده يديني ايه يا شباب؟ ما هي النيوميريتور unsubscribed divided by unsubscribed يبقى يديني ايه الناتج؟ اكيد unsubscribed صح كده quantity. حلو قوي. طب اعمل ايه بقى؟ واحد سامعه قال لي هنستخدم الكونجوجيت يا مستر، بس لايه بقى؟ للنوميريتور والدينوميريتور. اقول له اشكرك حلو قوي. يبقى equal limit x tends to infinity، هنا بقى square root x plus 1 minus square root لايه x minus 1 divided by square root 4x plus 1 minus square root ل 4x minus 1. اعمل بقى times. تعالى بقى الكونجيجيت بنعمل ايه؟ change الساين يا مستر، يبقى square root ل x plus 1 plus square root ل x ايه؟ ايوه سامعك minus 1 اوكي. وهنا ايضا square root ل x plus 1 plus square root ل x minus 1 times ايه؟ هنا ده الكونجيجيت يبقى نفس الكلام square root ل 4x plus 1 plus square root ل 4x minus 1 4x plus 1 plus square root ل 4x minus 1 اوكي. بعمل ايه بقى؟ شوية simplification كده simple. اعمل ايه؟ multiply الترم ده في الترم ده صح؟ يبقى cancel السكوير روت يبقى x plus 1 والساين ايه نيجاتيف لان نيجاتيف تايمز بوزيتيف بنيجاتيف، ونفس الكلام كانسل ده مع ده يبقى x minus 1 divided by سيادتك ده مع ده يبقى كانسل الايه السكوير روت يبقى 4x plus 1 minus 4x minus 1 كانسلنا ايضا الايه سكوير روت. هات لي بقى الايه هات لي بقى ده مع ده صح كده ولا لا؟ اللي هو سكوير روت ل 4x plus 1 plus square root ل 4x minus 1 divided by square root x plus 1 plus square root ل x minus 1 ماشي. يبقى equal limit ل x goes to infinity هنا x plus 1 minus سيادتك عامل بقى distribution الساين on a bracket اوكي. يبقى تمام وهنا 4x plus 1 minus 4x plus 1 times square root 4x plus 1 plus square root ل 4x minus 1 divided by square root ل x plus 1 plus square root ل x minus 1. هنا هتقول لي cancel x مع ال x وال 4x مع ال 4x 1 plus 1 ب 2 over 1 plus 1 ب 2 شكرا times هنا بقى ايه 4x plus 1 plus square root ل 4x minus 1 divided by square root ل x plus 1 plus square root ل x minus 1 اوكي يا شباب. حلو. واحد يقول لي مش دي شبه اللي فوق؟ ايوه ماشي، ما انا لما عملت انا substitution طلعت ايه unsubscribed اوكي. تعالى بقى ايه هنقول الاتي بقى، الاتي اللي هو ايه ركز معايا. هعمل divide هعمل ايه ايوه divide every term by ايه by root x اللي هو largest ايه largest power يبقى equal limit x tends to infinity. يلا بينا بقى square root 4x plus 1 over root x plus
square root 4x minus 1 over root x divided by root x plus 1 over root x plus square root x minus 1 over root x. اوكي نكمل هنا شباب. يبقى equal limit x tends to infinity. عندي هنا ايه بقى root ل 4x plus 1 over x plus square root ل 4x minus 1 over root x divided by root x plus 1 over x plus square root ل x minus 1 over x. يبقى equal limit x tends to infinity. هنا هتقول لي يبقى هتقول لي root 4x over x plus 1 over x plus square root ل 4x minus 1 over x اللي هي ايه؟ ايوه سامعك. يبقى 4x over x minus 1 over x divided by square root ل x over x plus 1 over x plus square root ل x over x minus 1 over x. حلو، ده كده زيرو صح، وده زيرو وده زيرو وده زيرو. يطلع ايه بقى؟ الاكس كنسلها مع الاكس والاكس مع الاكس صح. يبقى روت 4 بلس روت 4 صح كده يا شباب؟ تمام. divided by روت 1 بلس روت 1 اهو مع الاكس مع الاكس والاكس مع الاكس. يبقى يطلع كام؟ 2 بلس 2 اوفر 2 اللي هي كام؟ اللي هي 4 اوفر 2 اللي هي كام؟ 2. طب واحد يقول لي طب انت ليه مثلا ما عملتش الخطوة دي فوق هنا؟ تعالى بقى اوضح لك بقى ايه، اوضح لك حاجة. ماشي، اوضح لك ايه. limit x tends to infinity square root x plus 1 minus square root x minus 1 divided by square root 4x plus 1 minus square root ل 4x minus 1. اوكي تعالى كده نطبق ايه نفس الكلام، ان احنا نعمل ايه divided root x over root x صح. يبقى equal limit x tends to infinity root x plus 1 over x minus square root x minus 1 over x. انا عملتها على طول يا شباب ماشي. square root 4x plus 1 over x minus square root ل 4x minus 1 over x. يبقى equal limit x tends to infinity. هنا يبقى ايه x over x plus 1 over x minus x over x minus 1 over x divided by square root 4x over x plus 1 over x minus square root ل 4x over x minus 1 over x. يبقى هنا هتبقى limit x goes to infinity ل square root 1 plus 1 over x minus square root ل 1 minus 1 over x divided by the square root 4 plus 1 over x minus square root ل 4 minus 1 over x. تعالى كده نطبق السيرم دي 0 0 0 0 root 1 minus root 1 over root 4 minus root 4. واحد يقول لي ايه؟ ايوه سامعك، تقول لي 0 over 0 يا مستر. يبقى ايه دي unspecified quantity صح. يبقى عشان نتخلص بقى من unspecified كنا لازم نعمل multiply صح. multiply ايه by ايه conjugate صح. انا بس حاولت ايه اقنعك يعني. ماشي اوكي تمام. اتمنى يكون المثال ده مفهوم. تعالى بقى نبص للمثال ده. بيقول لي equal limit x tends to infinity هنا 4x square over 1 minus x square minus هنا نعمل ايه بقى؟ هتقولي 13 to the power ايه؟ هنا دي باور كام؟ 1 والاندكس هنا x يبقى دي 1 over x. حلو قوي. بص كده بقى ايه الذكاء بيقول ايه؟ بيقول ان x هنا بانفينيتي، يعني 1 over infinity بكام؟ ايوه سامعك 0 صح. يبقى احنا كده خلصنا دي. يبقى 17 to the power كام؟ 0. اقول لك شكرا. تعالى هنا بقى واحد ذكي يقول لي مستر سامعك ده هنا الديجري للنوميريتور is equal to الديجري للايه؟ للدينوميريتور اللي هي second degree يعني. يبقى الانسر ايه؟ ايوه الكوفيشنت اللي هي كام؟ ايوه 5
اوفر هنا خلي بالك نيجاتيف، يبقى هنا نيجاتيف 5 ماينس. تعالى بقى اني نمبر تو ذا باور 0 بكام؟ ايوه ب1، يبقى الانسر كام؟ نيجاتيف 6. شفت بقى اهميه الايه؟ الشورت كاتس. يعني ايه شورت كاتس؟ يعني طرق مختصره او السكيلز اللي احنا قلناها. اوكي يا شباب، عايزك تركز معايا. تعال نبص هنا وهتكتشف معايا اهميه الشورت كاتس. هو اي يعني اني ليميت لما يكون ليها ريزلت او ليها فاليو، ده معناه ايه؟ معنى كده ان الديجري للنوميريتور از ايكوال تو الديجري للدينوميريتور. اوكي، يعني حضرتك عايز تقول لي بص كده للديجري للنوميريتور بكام؟ بكيوبيك روت ل a اكس كيوب، صح؟ ماشي. تعالى بقى اشوف الديجري للايه؟ للدينوميريتور. هتقول لي سكوير روت ل 4 اكس سكوير، صح؟ وهنا الانسر بكام؟ بنيجاتيف 1. ماشي، يبقى معنى ذلك اعمل كده سمبليفيكيشن دي. هتقول لي دي a اكس كيوب تو ذا باور كام؟ 1 اوفر كام؟ 1 اوفر 3، صح؟ مش دي كلها تو ذا باور كام؟ 1، صح؟ وبنعمل ايه؟ بنقول 1 ديفايد الاندكس اللي هو 3، صح كده؟ هنا بقى الدينوميريتور يبقى 4 اكس سكوير تو ذا باور كام؟ هاف ايكوال نيجاتيف 1. بنعمل ايه بقى؟ ايوه سامعك، بنعمل ملتبلاي، صح؟ يعني اتش باور ملتبلاي ايه؟ 1/3، صح كده؟ يبقى a to the power 1 over 3 و x cube to the power كام؟ 1 over 3 divided by 4 to the power half times x squared to the power كام؟ half equal negative 1. ماشي، هنا طبعا دي بإيه؟ دي كيوبيك روت لإيه؟ تايمز. بعمل إيه في الباور؟ أيوه ملتبلاي، يعني تبقى إيه؟ 3 times 1 over 3 بكام؟ ب1. يبقى كانسل دي مع دي، يدينا x divided by هنا روت 4 تايمز. هنا بعمل ايه؟ ايوه صح، كانسل دي مع دي يدينا x. بص يا مستر، ده صح، طلع ان الديجري للدينوميريتور از ايكوال تو الديجري للدينوميريتور، صح؟ يعني الانسر كان ايه؟ الكوفيشن، صح؟ يعني كيوبيك روت a اوفر 2 ايكوال نيجاتيف 1، صح كده؟ حلو. وبالتالي يبقى كيوبيك روت a ايكوال نيجاتيف 2. تبقى الايه بكام؟ ايوه سامعك، تبقى نيجاتيف 2 تو ذا باور كام؟ 3، اللي هي نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 8، صح؟ مش دي كده معناها ايه؟ دي معناها يا مستر a to the power 1 over 3 equal نيجاتيف 2. ايه رأيك لو عملنا multiply لل 2 باور times 3 وهنا times 3، يبقى كانسل ال 1/3 with ايه؟ with 3. يعني حضرتك عايز تقول لي ان هنا ال a equal ايوه نيجاتيف 2 to the power كام؟ 3، اللي هي نيجاتيف كام يا شباب؟ نيجاتيف 8. اوكي، خلي بالك من التركه دي. تعالى يا سيدي نبص للمثال ده. خلي بالك المثال ده مهم جدا جدا جدا. هنعمل ايه؟ اول حاجه سامعك هتقول لي هنعمل simplification وكومن denominator. ازاي؟ يبقى equal limit x goes to infinity x square plus 1 over x plus 1. هنا minus common factor، صح؟ يبقى ax plus b. الليميت دي بكام؟ ب2. يبقى equal limit x tends to infinity x plus 1. هعمل common denominator. اوكي، يبقى ال1 times ايه؟ x plus 1 يديني ايه؟ x plus 1. وبعد كده cross ايه؟ multiplication. اقول لك برافو، 1 times x square plus 1 هي x square plus 1 minus ايه؟ minus x plus 1 times ax plus b. اقول لك برافو، equal كام؟ equal 2. صح بقى معايا قوي بقى. يبقى equal limit x tends to infinity هنا x square plus 1 minus وزع بقى كده ال 2 bracket يبقى x times ax هي ax square و times ال x times b يبقى plus bx plus ال 1 لما times في البراكت يبقى هو نفس البراكت، يبقى ax plus b. اقول لك صح، divided by x plus 1. الكلام ده بكام؟ ب2. يبقى equal. اعمل برضو ايضا شويه simplification بعد اذنك، انا اسف. يبقى x square plus 1 minus وزع بقى ايه سيادتك distribution النيجاتيف on ايه البراكت، يبقى نيجاتيف ax square minus bx minus ax minus b divided by x plus 1 equal كام؟ 2. واحد يقول لي بقى، واحد ذكي قوي يعني، يقول لي خلي بالك يا مستر دي طلعت ايه؟ الليميت بفاليو.
دي معناها ايه؟ معناها ان ايوه سامعك، ايوه ان ايوه سامعك، ان الديجري للنوميريتور از ايكوال تو الديجري للايه؟ للدينوميريتور. طب هي الديجري للدينوميريتور ايه؟ دي فيفث ديجري، يعني لازم النوميريتور يبقى فيفث ديجري. طب انا عندي هنا سكند ديجري، يبقى ده كانسليشن. يعني ايه كانسليشن؟ يعني ده زيروز يا مستر، ده لازم يبقى كانسل مع ده. اقول لك صح. عشان ايه؟ عشان احافظ على ان الديجري اوف نيميريتور از ايكوال تو الديجري اوف دينوميريتور. صح كده؟ يبقى انا ايه؟ اول حاجه اكس سكوير ماينس اي اكس سكوير ايكوال تو 0. صح. وبالتالي اكس سكوير يو كان اي اكس سكوير از ا كومن فاكتور. اوكي، يبقى 1 ماينس اي ايكوال 0. ويو كان ان انت ديفايد اكس سكوير اون بوث سايدز، يبقى 1 ماينس اي ايكوال 0. وبالتالي هنا الاي بكام؟ ب 1. ارفع لك القبعه. حلو، كمل معايا دي. يبقى ايكوال ليميت اكس تندس تو انفينيتي. خلاص احنا كانسليشن اكس سكوير ويز نيجاتيف اي اكس سكوير. هات لي بقى الايه؟ ريمايندر الباقي. يبقى 1 ماينس بي اكس ماينس اي اكس ماينس بي ديفايدد باي اكس بلس 1 ايكوال تو. ماشي. واحد يقول لي خلي بالك بقى، هو فين الكوفيشن بتاع اكس بتاع النيميريتور؟ سامعك، يبقى لازم تاخد كومن فاكتور. صح. يبقى ليميت اكس تندس تو انفينيتي 1 ايه؟ ايوه ماينس اكس تايمز ايه؟ ايوه ايه زائد a بلس b ماينس b divided by x بلس 1. ده بكام؟ ب 2. يبقى معنى ذلك بقى هنا ايه؟ واحد يقول لي ريشيو اوف كوفيشن يا مستر. صح. طب هو الكوفيشن للاكس في النيوميريتور بكام؟ اهي دي الكوفيشن اللي هو ايه؟ a بلس b، بس خلي بالك لازم تاخد معاك النيجاتيف. صح. يبقى نيجاتيف a بلس b، والكوفيشن هنا بكام؟ ب 1. ده يديني كام؟ 2. شكرا. يبقى نيجاتيف a نيجاتيف a ماينس b ايكوال 2. صح. الاي بكام؟ ب 1. يبقى نيجاتيف 1 ماينس b ايكوال 2. طبعا يبقى البي ايكوال ايوه يو كان ايه؟ ايوه صح، ال2 الليفت هاند سايد. صح. اوكي، يبقى نيجاتيف 1 ماينس 2 اللي هي نيجاتيف كام؟ نيجاتيف 3. طبعا مسألة في منتهى الجمال، في منتهى الجمال يا شباب والله. اوكي، نبص لاخر مثالين معانا، ودول في قمه الايه؟ في قمه الروعه وقمه الجمال. المثالين دول هيخليك ايه؟ يديك بوش كده ان انت لازم يو ماست لاف ايه؟ ماثماتكس ويز مي. اوكي، يبقى هنا يا شباب ركز بقى معايا قوي في المثالين دول. واحد يقول لي دي ليميت اكس تندس تو انفينيتي. هنا 3 بلس 1 اوفر اكس تو ذا باور 5 ماينس 243 اوفر اكس. صح كده؟ ماشي. طب وبعد كده هل دي بتفكرك بايه؟ ده احنا كده عملنا ايه؟ عملنا كومباينيشن لتو ليسون، اللي هو ليسون الثيورم 4 مع الايه؟ الليميتس اوف ايه؟ انفينيتي. صح. يعني برضه عايز تقول يا مستر مش فاهم برضه؟ هفهمك حاضر. هنا الاكس جوز تو انفينيتي، يبقى معنى ذلك ال 3 بلس 1 اوفر اكس دي جوز تو ايه؟ صح. 3 عرفت منين؟ مش 1 اوفر اكس دي 1 اوفر انفينيتي اللي هي بكام؟ بزيرو. طب ده زيرو يبقى يديني ايه؟ يديني 3. اقول لك شكرا. يعني حضرتك عايز تعمل ايه؟ عايز تعدل الايه؟ الليميت كي تبقى 3 بلس 1 اوفر اكس ابروتش تو كام؟ 3. صح. يبقى 3 بلس 1 اوفر اكس all to the power 5 ماينس. فاكر كنت بقول لك ايه؟ بقول لك ان هنا الايه يبقى لازم هنا ايه اللي هي 3 وهافينج ذا سيم باور اللي هي 5. واحد عايز يتاكد بالكالكوليتر يبقى 3 to the power 5 هي 243 over 1 over x. بس انا خلي بالك قلت لك ايه؟ بص كده للسيرم ليميت x tends to a x to the power n minus a to the power n divided by x minus a. ده هنا having the same power. صح. حافظت على having the same power. اشكرك. والاكس يا مستر هنا الاكس، يعني هنا الاكس وهنا ايه؟ يبقى هنا ايه؟ يبقى هنا ايه؟ فاضل بقى انا حافظ على ايه؟ على دي. صح كده ولا لا؟ صح. يعني 1 اوفر اكس دي مش ممكن اخليها 3 بلس 1 اوفر اكس ماينس 3؟ ايوه مستر، ما دي كنسل مع دي، ما عملتش حاجه، بس انا عملت كده عشان احافظ على السيرم. شكرا. يبقى ايكوال ليميت 3 بلس 1 اوفر اكس approach to 3 ل 3 بلس 1 اوفر اكس all to the power 5 minus 3 to the power كام؟ 5 divided by 3 plus 1 over x minus 3. ارفع لك القبعة.
اوكي. وبالتالي احنا قلنا الريزلت على ايه؟ على 2 ستيبس. اول ستيبس ان انا بعمل ديفيجن للايه؟ للباور، يبقى 5 تايمز البيز اللي هي 3، واعمل سبستراكت للديفيجن يبقى يديني كام؟ سبستراكت للباور سوري، يديني 5 ماينس 1 يديني 4. اوكي. وبالتالي الريزلت دي هتبقى 405. طبعا مسألة جميلة جدا. بص بقى للمثال الأجمل التاني بقى. مش انت عارف ان x ماينس x to the power negative 1 بكام؟ ب 1 over x، صح؟ و x to the power minus any power هي 1 over x to the power n. خلي بالك من التركة دي، هي دي المفتاح، هو ده الكي بتاع الحل. اوكي. يبقى equal limit ل x approach to infinity 2 over x minus ل 1 over x to the power 2 times square root ل 4x square plus 1. اعمل هنا ايه؟ واحد يقول لي اعمل common denominator، اقول لك برافو. يبقى limit x tends to infinity x square. You can ايه؟ the greatest power. اوكي. x square divide x remainder x times 2 يبقى 2x minus x square divide x square يديني 1 times 1 يبقى 1. اوكي. times square root ل 4x square plus 1. اوكي يا شباب. وبالتالي يبقى equal limit x tends to infinity 2x minus 1 times root 4x square plus 1 divided by x square. خلاص. واحد يقول لي خلاص divide every term by the largest power of x in the denominator اللي هو x square. يبقى equal limit x tends to infinity. هنا 2x over x minus 1 over x، وهنا هيبقى ايه؟ 4x square over x square plus 1 over x square divided by x square over x square. مش احنا اتفقنا ايه؟ مش الاكس سكوير دي هي اكس تايمز اكس، صح؟ اللي هي اكس تايمز ايه؟ روت اكس سكوير، صح كده؟ انا عملت هنا ايه؟ البراكت الاولاني اللي هو 2x minus 1 divided by x، صح؟ والبراكت الثاني او السكوير روت اللي هو سكوير روت ل 4x سكوير بلس 1 divided by x اللي هي ايه؟ اللي هي روت اكس سكوير. اتمنى تكون التركه دي واضحه، اتمنى. وبالتالي نكمل مع بعض كده. يبقى equal limit x tends to infinity. هنا 2 minus 1 over x، اقول لك برافو، times square root ل 4 plus 1 over x square divided by 1. وبالتالي ايه؟ خلاص باستخدام using الثيورم 0 وده 0 يديني 2 times لروت 4، وبالتالي يبقى 2 times 2 equal 4. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.